السلام عليكم متابعي صفحة فيغاس فون عين ازال. اليوم 30 اكتوبر 2021. هذه بضاعة باش ان شاء الله الناس تلقاش ال prix قل من هنا، باش الناس اللي تشارك في فمها وتقول لك الا كان لقيت قل روح نشري، وروح تشري، معليش مرحبا بك. نبيعو détail قل من الجملة. بسم الله. هاك عندنا C11، C11 في ال global 2021 232 batterie 5000، هذا هو نفس ال 9A، السعر تاعو 1950، 19 ونص. ها متوفر في اللون هذا، متوفر في اللون الازرق. ها الازرق اصبر حلو، ها السيلوفاني كلش. ها اللون الازرق، كاين فيها الازرق فيها الكحل، متوفر في اللونين. السعر تاعو 1950، وفما كيما حبيت. هاك C11 فتناه. عندنا ال C21 Y 464، عندنا في اللون الاسود برك. السعر تاعها قد هذه اكرم 2400، الجنين و400 في ال global، الجنين و400. عندنا البوكو M3 464 بطارية 6000 لعشاق الالعاب، السعر تاعو 300. البوكو X3 Pro 628 ال global، السعر تاعو 43 ونص. ال huit 256 تبعت. الريدمي 9 ال global 464 متوفر في ثلاث الوان، في الكحله، في الخضراء، وكاينه في الموف. هذه في الموف اها، كاينه في الخضراء تاعها، هاي الخضراء تاعها. توفر في ثلاث الوان. السعر تاعها 28 100، 2 ملايين و800 ال global، 2 ملايين و800. نروح عندنا النفتي، النفتي عندنا ال 464 وعندنا ال 428 ال global بطارية 6000. عندنا ال 464 السعر تاعو 3 ملايين و100، 3 و100، و 128 3 ملايين و300، 128 3 ملايين و300، 64 3 ملايين و100 ال global. عندنا الريدمي 9A توفر في اللونين الازرق والاسود في ال global كذلك 232 البطارية تاعو 5000. 9A 9A السعر تاعو درنا له 2 ملايين و120 الف، 2 ملايين و120 الف. روح لقيتو قال قولوا لي نروح نشري معاكم، ها لقيتو قال نروح نشري وكل. عندنا ال Note 8، ال Note 8 2021 متوفر في اللون هذا وفي اللون الاسود. ها صوروا شنو اكرم. Note 8 السعر تاعو 3 ملايين و50 الف. ال Note 8 2021 ها السعر تاعو 3 ملايين و50 الف 464. عندنا الريدمي Note 9 428، راه كاين في اللون الاخضر وكاين في اللون هذا الازرق. ها 428 السعر تاعو 3 ملايين 350، 3 ملايين 350 Note 9. ارواح مرحبا بك. كاين Note 10 428 5G، ها في اللون الاخضر، السعر تاعو 37، 3 ملايين و700. عندنا الريدمي Note 10 S 664 في اللون هذا الازرق، صوروا شو اكرم مليح. ها اللون الازرق هذا المليح، السعر تاعو Note 10 S 3 ملايين و900 664 في ال global. وكاين 628 السعر تاعو 4 ملايين و100. كاين ال M11، ها كاين تاع الفيتنام هذا، صور له شوف لي فيتنام. كاينه في الكحله وكاينه مو في الخضراء ثاني، صور له شوف هذا كحلة، هاي الزرقاء تاعو، الزرقاء تاعو باهيه ثاني. ها السعر تاعو تاع ال M11 قدها اكرم شويتش، M11 26 150، 26 100، روح 26 100، والله غير 26 100 واحد نبيع لك، انا نقول لك والله روح نبيع لك. هيا رواح باش ما تزيدش تشرك فمك بقى. عندنا ال M31 S هذا تاع الهند 628. 31 S قلت وين كان 31 S 4 ملايين و300، 4 ملايين و300. ها هو متوفر، ها هو وها هو كل في اللون هذا خاوتي، ها 4 ملايين و300. كاين ال M 31 628 تاع الهند، السعر تاعو قداه؟ 37 38. M 31 M 31 وراك M 31 قداه السعر تاعو؟ 37. 37 ونص. عجبتك 37 3700، عجبتك 3700. روح عندنا ال M 21 2021 في اللون هذا، السعر تاعو 3 ملايين قد قد 464، 3 ملايين السعر تاعو. روح عندنا ال A 12، صورة ال A 12 وال M 12، هذو رانا نبيعو فيهم سعر واحد 2950 تاع فيتنام. ويكذبوا عليك نقول لكم ما كاينش على فيتنام، والله صور انا اي تباين made in فيتنام. او كاين تاع فيتنام اخاوتي بعد ما يحشي لكم. او كاين، ها كاين في اللون الاسود، كاين هذا في الاخضر، كاين ها توفر في الالوان كل تاع فيتنام. السعر تاعو 2950. ها M 2 ثاني كيف كيف، ها فيتنام صور له made in فيتنام، ها 464 السعر تاعو 29 ونص. عندنا النوكيا C 1 deuxième édition، السعر تاعها 1300، مليون و300 سومه تاع الجمله. عندنا ال A 03 S 464 ثاني تاع واسمو تاع فيتنام، السعر تاعو 2850. A 03 S. ها عندنا تليفون جديد واش محلول، واش حكيت ولا ما ها 03 S السعر تاعو 2850، 28 ونص. صح لا كان انا قلت لخاوتي اذا كان لقيتو prix قل من هكذا خويا نروح نشريو معاكم، ما كانش مشكل. والله غنروح مع حبيبي نشريو، حنا نهضروا هضره مش نديرو افعال، مش هضره برك خويا. ها المحل تاعنا وين راهو جاي قدام فندق الدورة حي البازارات. خويا بغيت تشري دوكا عفراش تاع الليل عيط لي في اي وقت نحل نعطي لخويا. لا هذه هي غدوه ان شاء الله كاينه سلعه جديدة بربي ان شاء الله الاسعار اقل من هذه. ها هي bon هذه البضاعة تاع اليوم. مرحبا بكم، المحل تاعنا جاي في البازارات فيغاسون. مرحبا بكم عند خاوتي وجماعه بزاف من عين زمان نبيعوا لهم اصحاب المحلات، يبعثوا لنا غاشين على بالنا بهم، يبعثوا لنا غاشين نبيعوه لهم، ومن بعد زعما ينوضوا يكريكيتيو فينا ومن العفايس حنا نخاطينهم. صافي عندنا هكذا كل حس. هاي السلام عليكم خاوتي.